السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا هسه صعدت لقيت حاط هذا على البيتونه واستوى اجي. هذا الشذري غريب، مصبغ جنح بازرق مدري باخضر. هذا الشذري صفاي الحمراء المكاكل، هذا صاير بالنص جاي يفلي. نحاول انزله. برابطة خضراء يمكن ما ادري شنو. طبعا اكو شاملي فتحت اشكاله، هذا الفحل الشاملي فتحت اشكاله، طيرته خد داير، هو الداير له. الصريد هذا ايش راح ينزله؟ يلا انزل انزل. طبعا اشتري شقف جديد. انزل عاشت ايدك. خوش يدري والله. هذا هنا شباب، خلنا نجيب اللي جاي. هذه رابطة خضرة، انا ما عندي رابط خضر، طائر صفر والحمر بيض. خلنا نحطه بالشقف. هذا شباب ابقوا وياي دقيقة واحدة. وياهم العديل ما ادري. هذا هذا شباب جناح اخضر همين. شباب خل اطلع الحين واجيكم.